مروحية ضد مقاتلة. عندما أسقطت 124 العراقية مقاتلة فانتوم 2 الإيرانية. طيلة سنوات حرب الخليج الأولى بين العراق وإيران، قدم العراق نماذج فريدة من البطولة، حتى تميزت القوات العراقية بمهارتها على جر الأعداء إلى كمائنها النارية، سواء في البر أو البحر أو الجو. وأتبعت القوات العراقية استراتيجية الكمائن وطورت قدراتها ومهاراتها في هذا التكتيك في حرب الخليج الثانية وإبان الغزو الأمريكي للعراق. وفي التاريخ الحديث سجل العراق أكبر وأخطر كمين ناري حول العالم في معركة اشتهرت باسم كيس الموت والحرب الخادعة. وخلال حادثة كسر قوانين الحرب، وتعتبر أقرب إلى الخيال من الواقع، تمكن قائد طائرة مروحية عراقية من جر طائرة فانتوم إيرانية لتلقى مصيرها في واحدة من أكثر الكمائن الجوية غرابة وبداعة في تاريخ القوات الجوية العراقية. تفاصيل الحادثة. تعود الحادثة إلى 27 من أكتوبر من عام 1984، عندما اتجهت طائرة فانتوم 2 المعروفة باسم F4 تتبع لسلاح الجو الإيراني ضمن مهمة قتالية تهدف لتدمير عدة أهداف عراقية. وعلى وجه الخصوص كانت مهمة تلك الطائرة تدمير منظومات رادار بالقرب من الحدود العراقية الإيرانية. عبرت طائرة الفانتوم من فوق منطقة جلات الحدودية، وما إن توغلت قليلا في المجال الجوي العراقي، حتى تفاجأت بوجود طائرة مروحية من طراز 124 تابعة لسلاح الجو العراقي تحلق في منطقة العمليات. وتفاجأ بدوره الطيار العراقي من وجود الطائرة المعادية على مقربة منه، وهي تحلق بارتفاع منخفض. ولكون المقاتلة الإيرانية كانت في مهمة لتدمير أهداف أرضية بالقرب من الحدود الآمنة لها، فلم تكن مسلحة بصواريخ الاشتباك الجوي وكذلك المروحية العراقية. بادر قائد الفانتوم بالاشتباك مع المروحية العراقية عبر استهدافها بطلقات من رشاش طائرته الرئيسي من طراز فالكون من عيار 20 ملم. وعلى الرغم من سرعة طائرة 124 المنخفضة، إلا أن الطيار الإيراني لم يتمكن من إصابتها خلال دورة اشتباك. أدرك طاقم المروحية العراقية طبيعة الموقف، وعلموا أن الفانتوم لا تحمل صواريخ جو، ما يعني أن محاولة الهبوط بالمروحية قد تجعل منها هدفاً سائغاً لصواريخ الفانتوم. فعملوا على التحليق بشكل بارتفاعات متفاوتة صعوداً ونزولاً. وما إن أقبلت المقاتلة الإيرانية عليهم في ثالث دورة اشتباك، حتى صوبوا نحوها 32 صاروخاً من طراز C5 الغير موجهة دفعة واحدة لتشكيل مصد ناري أمام الفانتوم. وبالفعل نجح التكتيك العراقي في جر المقاتلة الإيرانية إلى شباكهم النارية عبر تضليل قائد الفانتوم وإيهامه بأنهم عاجزون عن الاشتباك معه، مما دفع به لتخفيف سرعته والالتفاف في دوائر اشتباك صغيرة. والنتيجة كانت أن أصاب أحد صواريخ C5 هيكل الفانتوم بشكل مستمر، ولم يتمكن قائدها من الوصول إلى المطارات الإيرانية، وتدمرت بشكل كامل بالقرب من قرية عين خوش داخل الأراضي الإيرانية، والتي كانت تبعد عن منطقة الاشتباك مع المروحية العراقية مسافة 55 كيلومتر. ولو سألنا أي من حضراتكم عن نتيجة معركة جوية بين أحدث الطائرات المروحية في العالم وطائرة حربية نفاثة متوسطة الأداء، فبكل تأكيد ستجيب الأغلبية الساحقة بتفوق الطائرة الحربية على المروحية،
لما تملكه من قدرات. كذلك لا يمكن تعميم نتيجة المواجهة السابقة بشكل مطلق على مثل تلك المواجهات، فمن النادر جدا أن تخرج طائرة حربية لمهمة قتالية دون أن تتسلح بصواريخ الاشتباك الجوي، وليس كل الطيارين بمهارة وذكاء الطيارين العراقيين. مقارنة سريعة. المقاتلة فانتوم 2 كانت المقاتلة F4 أمريكية الصنع في الحقبة التي وقعت فيها المواجهة واحدة من أحدث طائرات التفوق الجوي حول العالم، وهي تمتلك محركان من النوع جنرال إلكتريك J79 يتيحان لها الوصول لأقصى سرعة عند 2370 كيلومتر وعلى ارتفاع 12190 متر وسرعة طيران تبلغ 940 كيلومتر، وبمدى عملياته يبلغ 2600 كيلومتر. أما عن التسليح فبإمكان الطائرة أن تحمل 8480 كيلوغراما من الذخائر المتنوعة في 9 نقاط تعليق تحت جسم الطائرة وتحت الأجنحة، بينما تعتمد على مدفع أساسي من طراز فالكون M61 وهو مدفع هيدروليكي ذو 6 فوهات من عيار 20 ملم، وبمقدوره إطلاق 5400 طلقة في الدقيقة الواحدة وبمدى فعال يصل إلى 1600 متر. مروحية 124 مروحية قتالية هجومية من صناعة الاتحاد السوفيتي، وتعرف أيضا باسم الدبابة الطائرة نسبة لتصفيحها العالي. يمكنها الوصول لارتفاع 5500 متر والتحليق بسرعة 380 كيلومترا في الساعة. أما عن الأسلحة المثبتة في المروحية، رشاش رباعي الفوهة من عيار 12.7 ملم على قاعدة متحركة، والأسلحة الملحقة قنابل ذات سقوط حر، قذائف غير موجهة من عيار ما بين 57 و 240 ملم، ومنظومة فالانجا المضادة للدبابات. كما يمكن تعديل الأسلحة والذخائر وحاملاتها لتناسب طبيعة المهمة، وذلك بكل سهولة وسرعة دون الحاجة لوجود الطائرة في ورش مختصة. كما يمكنها حمل وحدتي إطلاق صواريخ قصيرة المدى من طراز C5، كل وحدة تحمل 32 صاروخاً، وهو صاروخ مضاد للأفراد والتحصينات الفردية والمركبات متوسطة وخفيفة التصفيح. يتميز هذا النوع من الذخائر بخفة وزنه وقدرته التدميرية العالية، وهناك طرازات أخرى منه شظايا مسمارية وقنابل النابلم الحارقة. وأنت عزيزي المشاهد، ما هو تقييمك للكمائن العراقية؟ وهل كانت لتنجح 124 في تدمير F4 في غير تلك الظروف؟